السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قناة أم محمد الصعيدية. عاملين إيه أحلى أخوات، عاملين إيه أحلى حبايب ليا. افتكروا ذكر الله، لا إله إلا هو الحي القيوم، استغفروا وتوبوا إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد أجمعين على الصلاة والسلام. رجعت لكم فيديو تاني يا حبايب قلب ونور عين. يا رب يخليكم يا رب، ويخلي أولادكم إن شاء الله بإذن الله. وحدة دخلت لي على الخاص يا حبايبي، وقالت لي يا ام محمد انا معايا بط بلدي ما هيبطشي ويعني باض هو يعني ليه شهر واثنين وثلاثة البط بايض البلدي وطلع، وهتقول انا لسه لحد دلوقتي ما بضليش البط البلدي. حبيت اوريها يا حبايبي المعلومة، واوريها الحاجة اللي هي تخليها تبيض البط او الفراخ او الحمام او البط سكوف اي حدا يا حبايبي. وكمان تخليهمش يعيوا وما تخليهمش يديهم يا حبايبي الفلوانس الطويل ولا حدا ابدا. بشرها لهم بصلة هي يا حبايبي، هي هصور لنفسي اها بصلة، بصلة يا حبايبي هي اعليها لكم عشان اوريها لكم من قدامها. البصلة دي بشراها بصلة كده هو محترمة غليظة كده وحلوة، وتوم بخير ربه بقشره وبكل حاجة. اها توم يا حبايبي شايفينها، هدقه يا حبايبي، ادقه واوريكم ايه الخلطة. خليكم معايا يا حبايب قلبي. اها يا حبايبي بليت عيش اهو شايفينه اهو يا حبايبي، ها اهو عيش وبص التوم اهو التوم شايفينه اهو التوم ها البط يعني ايه التوم خشن للبط ها، لكن زي الفراخ تنعموه لهم اهو يا حبايبي شايفين. على فكرة يا حبايبي انا عاملة عيش وبرسيم، احنا هنقولوا عليه ربيع لكن انت تقولوا عليه برسيم. ومخرطه لهم في المكنة يا حبايبي هو وكده اهو. بصوا لو حبيتوا انتوا انا العلف غالي ما هجيبوش. حبيت يا حبايبي انتوا تجيبوا علف وتخلطوه ببعضيه كده، التوم والبصل بالعلف وتخلطوه ماشي حلو. يبقى حلو وزين خالص والله العظيم. ولا تغلوا توم ولا تغلوا بصل ولا تغلوا ليمون ولا حدا ابدا. عاوزين تعصوا ليمونه او تحطوا شويه خل قليلين زي بعضه ماشي، اي حدا تنفع على فكره. البصل والثوم والله والله اقسم بالله العظيم وانا جربته قبل كده للحمام للبط سكوفي البط البلدي للفراخ اللي عاوز يبيض تخليه حمام يبيض ويطلعوا جبنتاد ولا البط والله. والفراخ تحطي لهم البصله والثومه، تدق الثومه تنعميها نعيمه زينه وتدق البصله وتنعمي وتبشر البصله. انا بص البصله بشرها هيا يا حبايبي، البصله بشرها بدي انا شايفينها. احطها في الميه كده هو بص المبشره دي هحطها ايه في الميه كلها توم كلها بصل، لو لا مؤاخذة كلها بصل، ومن الميه تبقى ريحتها بصل تديها للطير برضه. اها يا حبايبي اها شايفين اها اها ها كده يا حبايبي اهو تخلطوه. بصوا ها عشان انا بدي وحدي ها اها اخلطوا. وكذلك الامر لو ما توكليش عيش وكلي علف اخلط زي كده. بص خلط كله ببعضيه اها، كله ببعضيه خلط اها كله ببعضيه اها كله يتندى يتعامل مع بعضيه. بص ها كله يتخلط مع بعضيها اها اها شايفين اها كله كده هو. وتروحي حاطه للطير والله والله اقسم بالله العظيم هتدعي لي. ودربيه دربيها دريبه بس مرتين ثلاثه، اعمليه 3 مرات كل يوم كل يوم لحد 3 ايام، وما تديش تاني غير كل اسبوع كل 15 يوم اعملي لهم برضه زي كده. ودربي وقول لهم محمد برضك يعني والله والله اقسم بالله العظيم هتشكريني فيها لحد دي. واقول له محمد الله ينور عليها. انا وحده على الخاص اتصلت بيا وقالت لي البط بتاعي ما رضيش يبيض ومش عارفه ايه. وريتها دي قالت لي وريها لي ايه اعمليها قدامي وانا اعرفها. اها عملتها حبيبتي قدامك
وتدربيها وتشكرين ان شاء الله. ممكن علف تخلطي بيه، ممكن عيش بعلف ببرسيم تخلطي بيه. حمام معطكش انتاج برضك ما تحطيش عيش للحمام، حطي له علف خلطيه برضك بالثوم والبصل زي كده وحطي له. والله والله احسن من الغلية الثوم والبصل وكده هو ما ينفعش. انتي حطي كده هو وخلطيه وهياكل وتدعي ان شاء الله باذن الله، ويمنع عنهم العيا والله عشان الشتا دي وكده هو هيمنع عنهم العيا. ودربوها يا حبايبي وان شاء الله تدعوا لي، وباذن الله باذن الله تكون استفدتوا منها حدا ان شاء الله باذن الله، وتكون ان شاء الله معلومة حلوة ان شاء الله استفدتوا منها باذن الله حبايبي. شايفين يا حبايبي كله سدم مع بعض كله كده اهو شايفين التوم باين، البصل باين، ياكلوه ولا ما يعرفش البط ان في توم ولا بصل ولا حدا وياكلوا طوال. اوعي تحطيه كده ما يمدش ايده عليه خالص. يا حبايبي اوعي تحطيه كده هو، تحطيه بعيش علف وغله. ما تحطوش كده يا حبيبتي، حتى القشر بتاعه ده هياكله على فكرة. لو حطيه كده ما يلش عليه ابدا ولا ياكلش منه ابدا، هيلقاه حراق كده وهيسيب البصل والثوم. لكن بالعلف والغله والعيش والبرسيم كده هو يطلع مية مية وهو ياكلوه يا حبايبي. يلا يا رب يكون الوصفة عجبتكم بإذن الله، واللي عجبتكم الوصفة يا حبايبي ودربتوها ونفعت إن شاء الله. تبعتوا لي يا حبايبي في التعليق تعليق حلو زيكم كده، يا رب يخليكم ويخلي أولادكم يا رب. وإن شاء الله بإذن الله هتنفع الوصفة بإذن الله، واللي اتصلت عليها إن شاء الله دي هي حبيبتي، وإن شاء الله بإذن الله تكون استفدت منها. والبط بتاعك البلد ان شاء الله هيديك انتاج حلو ان شاء الله باذن الله بالوصفه دي باذن الله. يلا يا حبيبتي ان شاء الله باذن الله. واللي عجبكم الفيديو يا حبايبي ما تنسوش الاشتراك لام محمد اللي ما اشتركتش لام محمد الصعيديه، خليكم ام محمد الصعيديه ولايك وتفعيل الجرس الكل. وان شاء الله يا حبايبي باذن الله يعجبكم الوصفه باذن الله وطركم ان شاء الله ينفع بها باذن الله ان شاء الله. اوعى تنسوا يا حبايبي زي ما قلت لكم البصل والثوم وتخلطوه مع بعضكم، اوعى تنسوا كده اوعى تحطوا كده يا حبايبي ما ينفعش. يلا يا حبايبي ان شاء الله باذن الله تدربوها وتشوفوها باذن الله فطركم، وربنا يبارك لكم في مالكم وفطركم ان شاء الله، ويديكم ربنا ويدينا ويدي الجميع ان شاء الله باذن الله. يلا يا حبايبي ما عادش اكتر عليكم وهو اطول عليكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.